صوت الملعب. تعالوا نشوف المذيع التلفزيون المصري بيقول ايه. بيقول لك ان الاهلي ما بيمثلش مصر. امال بيمثل مين يا عم الحاج؟ تعالوا كده نشوف. مصريين كنا بنشجع منتخب مصر، كلنا كمصريين كنا بنشجع منتخب مصر. الجمله دي واضحه. النهارده النادي الاهلي هيلعب. هل النادي الاهلي بيمثل مصر؟ عشان بس نبقى واضحين، لا، الاهلي لا يمثل مصر، هو نادي من مصر يحمل اسم مصر. فالنادي الاهلي بيمثل نفسه في المقام الاول ثم ينسب الى دوله مصر. هل مطلوب من الزملكاويه النهارده ان هم يشجعوا الاهلي؟ لا، لا، مش مطلوب. السلام عليكم ورحمه مش الله مطلوب وبركاته. اهلا وسهلا بكم في صوت الملعب. عندنا في مصر دايما مثل كان دايما يقول لك انا واخويا على ابن عمي وانا وابن عمي على المذيع في التلفزيون المصري يقول لك يا جماعه الاهلي ما بيمثلش مصر في كاس العالم للانديه. امال بيمثل مين يا عم؟ انتوا تفتكروا ده كلام منطقي؟ ما الكلام ده ما بيحسش اصلا على المحبه بين الناس. بدل ما تشجع اصلا فريق بلدك تقول ان انت انتمائك زمالك او غيره، ده عذر اقبح من ذنب. انت المفروض تكون اصلا عنوان كويس جدا اللي انت بتقوله. وبعدين انت تلفزيون البلد، اللي انت بتقوله ده يا عم. راح التلفزيون المصري اتخذ اجراء معايا وعمل له ايقاف وتم ايقاف المذيع. بس المشكله اللي انت بتبث فتنه اصلا بين الناس باللي انت بتقوله ده. ما ينفعش، كلنا مصريين يا عم الشيخ. حتى لو الاهلي مش بيلعب على الاقل هنشجع فريق عربي، سواء بقى العين الاماراتي بس هنقول ده اسيا، لا يا عم خلاص الوداد المغربي وهكذا. ما بالك بقى ده ابن بلدك. حاجات غريبه بنسمعها، كل ده عشان خاطر الاهلي كبير. منطق غريب والله. اتمنى التوفيق للنادي الاهلي في البطوله. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.